لما تعيش متهني ده حلو قوي. انت احلى. شيحت جبته من خميم مخصوص عشان ربنا يكتب له السعاده لما يلبس جسمك. قد كده هتحبني يا همام. واه انا كان نفسي اغزل بيدي واسبغ بيدي ولبسهولك بيدي. غسل وصبغ؟ لا مش شغلتك، لكن تلبسوني بيدك ممكن. يبقى ربنا كتب لي يد السعاده كمان. فرجيني. لا اتكسف عيني. انا ما اتكسفش. يلا فرجيني. يا مرحبا.